قتل ما رح اقتلك مشان ما يحسبوك علينا زلمة. بعدين انا ما بحب اقتل الوسخين، بحب علم عليهم تعليم بس. بقى لشوف شلون بتحب نعلم عليك. في 100 طريقة، بس أنا حابب أنت تقرر. بدي أتسلى بعد ما نزعت لي مراقي النهار كله. شحطوا لي لهون وقيموا له هالبردعة من فوق راسه. فزوا لا احكي. والله العظيم هددوني، إذا ما بدل عليك رح يسكروني المحل، رح يدمروني تاني، وأنا مو حمل هيك بهدلة، مشان هيك عملت. مالك حمل؟ خلصنا. مالك حمل بهدلة؟ لك العمى بعيونك العمى. ليش هذا اللي عم يصير فيك اليوم شو؟ مو بهدلة وذل؟ والله اللي عم يصير ذل بحياتي ما رح انساه. بوس ايدك تسامحني، بعمري ما عاد عيدها. بعمرك؟ ليش بعد الليلة رح يضل فيك عمر لحتى تعيدها أو ما تعيدها؟ خلص القصة خلصت، يعني فات الميعاد. داخل عليك ابو نبال، داخل على عرضك، سامحني داخل عليك. محمد حيوان ولا يطلع عمرك شو بلا كرامة وبلا شرف. بدي اتركك تعدي هيك بدون ما اعلم عليك، فشرت. بدي اعلم عليك بقى، يا انت بتختار شلون بدي اعلم عليك، يا بترك هالكتش اللي حواليك تختار هي شلون بدها تعلم عليك. ومو نصيحة ها، مو هيك؟ معلم معلم ما راح يقول، اعطينا امر خلينا نتصرف. ايه طالما فضلت انك تسكت وتخلي الشباب هن يتصرفوا، معناها بنعمل استفتاء ديمقراطي بين الشباب، كل واحد بيقول رأيه. انت شو رأيك؟ نقطع له وداناته معلم. وانت ماهر افندي؟ لسانه معلم. عندي قط بالبيت معود على اللسانات. شو هالحكي؟ ايه معلم. وجنابه سمعنا. معلم نربط لك اياه بحبله، بنجرجر لك اياه بالسيارة من اول الشارع لاخره. انت هات سمعنا. نقطع ايده معلم. مثل ما بتؤمر معلم. وانت يا حلو ما سمعتنا صوتك. من كهربو معلم، كل 5 دقائق مرة، كل 5 دقائق مرة، وهيك بعد 5 ساعات بصير يدرغل بالهندي. كهربو؟ يقطع عمرها، على اساس الكهرباء مقتله بعضها. سيان افندي سمعنا. نعمل مثل ما عمل النبي معلم. شو عمل النبي؟ سامح معلم. سامح. اتركوه يرجع على بيته.